اسمع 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 اسمع، وانت للعالم مرئية، ادلب عاصمة سوريا. ولي وانت للعالم مرئية، ادلب عاصمة سوريا. ولي إذا بدك تحكي برجولي تعا وتفرج فيا. صح. يلا جيش الحر حررها والخاين يطلع برا. ولي الجيش الحر حررها والخاين يطلع برا. واللي يغلط علينا لندوس بالطوب بالمرة. اسمع، مية مية بالمية إنها الدولة الإدلبية. ولي يا بشار ويا ديوس عم تتحاذى بالروس، وين رحت تتخبى عراسك بدنا ندوس. نعم. يلا يلا داعس عراسه لهالكل، انا بحيي الجيش الحر. يلا داعس عراسه لهالكل، انا بحيي الجيش الحر. يلا اني ما بغني غصب ولا بغني بالزور، بدعي لله العالي تحمي رجال كبير الزور. هدي هدي وامسح كل شيء بحياتك واسمع لي هالكلمتين. هذا الترند بده يوصل لاخر سوريا. ولك بيت الاسد بسناهم هم وكل شيء معاهم، ان شاء الله عليك ما بتهون يا بشار يا ابو قرون. اسمع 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 اسمع، وانت للعالم مرئية، ادلب عاصمة سوريا. ولك ولي وانت للعالم مرئية، ادلب عاصمة سوريا. ولي إذا بدك تحكي برجولي تعا وتفرج فيا. صح. يلا جيش الحر حررها والخاين يطلع برا. ولي الجيش الحر حررها والخاين يطلع برا. واللي يغلط علينا لندوس بالطوب بالمرة. اسمع، مية مية بالمية إنها الدولة الإدلبية. ولي يا بشار ويا ديوس عم تتحاذى بالروس، وين رحت تتخبى عراسك بدنا ندوس.